السلام عليكم، صحة رمضانكم، مرحبا بكم في كنزي بليده، دائما مع منتوج جديد. اليوم خيرنا لكم هاد ال cafetière Nespresso اللي تحبوها كامل، tellement سهلة و pratique باش دير لك قهوة بنينه بزاف و en même temps c'est pratique. عندنا هاد ال cafetière كيما كنتو تشوفوا disponible في ال rouge و disponible في ال blanc. ال design تاعها بزاف صغير، ما تديلكش كاع بلاصة كي تحطيها في ال plan de travail، en même temps côté esthétique بزاف شابه. عندك الخدمة تاعها كيفاش تبداي تخدمي بها، اللي ما يعرفهاش، اللي jamais شراها وحيشريها ان شاء الله. عندك تعمري لها لهنايا الماء، لهنا تحطي الكبسول ديالك، تحطي هنا الكبسول ديالك، تحطي هاد ال bras. كي تحطي هاد ال bras معناتها حتتعصر la capsule تاعك. عندك تبروغراميها est-ce que كي حايبه فنجان صغير ولا كي حابة فنجان كبير، كيما تحبي. عندك تخرج لك القهوة منا. عندنا هاد l'espace الصغير باش يطيح لك فيه القهوة ولا ساهل باش يتنحى ويتغسل. عندنا هاد ال petit panier باش يطيحوا فيه les capsules يترماو، و en même temps كيما راكم تشوفوا حاجة شابه سهلة. les capsules تاعها disponibles، تصيبوها 14 capsules كيما راكم تشوفوا، différents goûts باش تخيروا نتوما ال goût اللي راكم حايبينو. يعطيكم صحة، صحة فطوركم، نتلاقاو مع فيديو جديد مع منتوج جديد.